عليكم من ملعب مركب محمد الخامس في المغرب. راح نشوفوا اراء تاع الناس من المغرب. واش رايك خويا في المباراة؟ السلام عليكم. اول شيء تبارك الله عليك خويا. انا شفت مقابله جد مليحة، مزيانه بكثير ما بين الاخوة الاشقاء، المنتخب الجزائري والمنتخب الليبي. واش نقول لك انا؟ انت مع من؟ انت مع حقرونا صديقي، حقرونا. انا من مصر، حقرونا صديقي، حقرونا صديقي، حقرونا مكاسا، حقرونا صديقي، حقرونا. تحية الجزائر. فاهمين اللوبيا وربحنا ليبيا، وزنقاوية دارها السوداني خلى اللي بيعاني، وزنقاوية كي شافوا مبولحي عن بالهم قذافي، وزنقاوية ضربونا جمهور مازال الردود، وزنقاوية عندنا سليماني الكرماني، وزنقاوية حليلو قبيلو الطاكتيك تحيرو. راكم تشوفوا هاد ال terrain لازم تقلبوه والنار تشعل فيه. نحيو من راسكم ال 4-4-2 و 2-4-4. نتوما 10 فيتامين المخيره كاع. ال vitamine D انت هو ال capitaine d'équipe. مصباح فاغولي فيلي بترولي، وزنقاوية حنايا l'Algérie ديورا يديري، وزنقاوية يا العرب فهمونا علاش تغيروا منا، وزنقاوية قدافي فحالو توه مطارون. سفينة سفينة l'Algérie شحال حنينة، سفينة سفينة يا وسقسي المصري علينا، سفينة سفينة غلطتو خلطتو فينا. كاتو ولا ناطو بها حسياميطو، وزنقاوية في المغرب ما كناش في الشاكر ما تفراش فيه. زنقة زنقة دار دار خلطو فينا نشعلو النار، زنقة زنقة دار دار خلطو فينا نشعلو النار. سلكني يا أوباما سلكني، وراه ساركوزي سلكني، سلكني يا ناتو سلكني، تيري يا بلطجية يهلوني. ستوديو كريشاندو. خاطر انيس من الكبار، من الناس بن الجراح خويا، خاطر ناس جداد وناس ويسو عرب لاريجي، ما ننساوش نديك الحطوس اون جينيرال. جننها خويا احمد جننها. كلشي وناس كندا. Ils ont frappé l'Algérie. C'est quoi ça? Mais c'est pas possible. Il est malade. C'est quoi? Il est malade l'Algérie. Il est malade les Françaises, les Marocains. Alors, les Vive l'Algérie. One, two, three, vive l'Algérie.